انا عندي بس سؤال لكهرباء، انت عاوز مننا ايه؟ وحياة امك يا شيخ انت عاوز مننا ايه؟ انا قلت لك كده بالنص بعد مباراة استاد ابيجان ان انت ربنا سترها عليك لان انت ضيعت جونين والجون فاضي، وربنا سترها عليك عشان انت جبت جونين شكلهم حلو والنادي الاهلي كسب 4 وخلاص الدنيا زي الفل. فالكورتين دول الناس مش هتقف عندهم قوي، ولكن قلت لك كده بالنص لو ضيعت فرصة سهلة زي كده في اي مباراة النادي الاهلي محتاج ان هو يفوز فيها، جمهور النادي الاهلي مش هيرحمك. في مباراة البنك الاهلي برضك ضيعت فرصة سهلة جدا في قلب ال6 ياردة. النهاردة بقى عاوز مننا ايه في الانفراد اللي جالك قدام المرمى وشبه كامل ومحدش مضايقك؟ انت كنت عاوز تعمل فيها ايه؟ انا مش فاهم لغايه دلوقتي انت كنت عاوز تعمل فيها ايه؟ انت يا راجل كان عندك كل الحلول، انت كنت ممكن تلمه وحطها ببطن رجلك، معكش حد، اي لمزه وانت في قلب ال6 ياردة كانت هتبقى جول يا راجل. المزها اي حاجه ببطن رجلك هتروح على شماله هتروح على يمينه هتروح ما بين رجليه، هدف مؤكد للنادي الاهلي. ولكن انت عاوز تعملها تشب من فوقيه، عاوز تجيب جون شكله حلو، ده مش وقته. دي الحاجات دي هي اللي بتضيع النادي الاهلي وبتخسر النادي الاهلي في المباريات السهله اللي زي كده، اللي كانت ممكن تبقى مباراه تاريخيه للنادي الاهلي، لان انت بعد 3 ايام هتلاعب ريال مدريد. تاني حاجه تضيع ضربه جزاء حاسمه للنادي الاهلي، ضربه جزاء كانت هتكسبنا المباراه. فانت تلعب وتشارك تحرق دمنا وتطلع عين ابونا، ما تلعبش وتقعد على الدكه تقعد تعمل مشاكل وتعمل حوارات. فانا مش فاهم انت عاوز ايه مننا بالظبط.